الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من حلقات برنامج مع الشباب، حلقة سنقارب فيها دور الجامعة والمجتمع في رعاية الشباب المتفوق. فمن المعلوم أن للتعليم الجامعي أبعادا تربوية وثقافية واجتماعية واقتصادية وغيرها، ففيه يتم تأهيل الشباب وقيادتهم نحو التفوق والنجاح، وفيه أيضا تظهر مواهب المبدعين المتميزين. فإلى أي حد تشكل الجامعة فضاء مناسبا لتأهيل الشباب وقيادتهم نحو التفوق والنجاح، وكيف تسهم في تعزيز وتنمية مهارات التخطيط لمستقبل طلابها، وكيف يتم احتضان هذه الفئة المتفوقة دراسيا ومواكبة مسيرتها الدراسية من طرف المؤسسات المعنية. تلك مشاهدينا الأكارم أبرز المحاور التي سأتناولها في هذه الحلقة مع ضيوفي الكرام، وهم شيماء شعيبي، خريجة كلية الطب والصيدلة بفاس وطبيبة مقيمة بمصلحة طب الأطفال بالمستشفى الجامعي بفاس. شيماء، مرحبا بك معنا. شكرا على الدعوة. وكيحضر معنا أيضا اليوم السي محمد المهدي بن حميدة، طالب السنة الثالثة بكلية الطب والصيدلة بفاس. سي محمد، مرحبا بك. شكرا على الدعوة. وكتحضر معنا أيضا ضياء خضري، طالبة السنة السادسة بكلية الطب والصيدلة بفاس. ضياء، أهلا وسهلا. شكرا على الدعوة. وتحضر معنا أيضا الأستاذة الدكتورة إيمان الطغرائي، أستاذة التعليم العالي بكلية الطب والصيدلة بفاس، تخصص الجراحة الباطنية. أستاذة الكريمة، أهلا وسهلا ومرحبا بك في هذه الحلقة. شكرا، أهلا وسهلا. إذن أستاذة، نحن مع شباب متفوق، نبدأ بالحديث عن طبعا مع الشباب عن التفوق. ما المقصود بالتفوق، ومن هو الشاب، وما هي صفات الشاب المتفوق؟ ونبدأ معك شيماء. التفوق هو واحد المفهوم نسبي. نعم. كاين اللي كيشوف بان التفوق هو واحد هو كيربطو اوتوماتيكيا بالتحصيل الدراسي. كاين اللي كيشوف على انه واحد النسبه عاليه من الذكاء اللي كتخول لواحد الشخص معين على انه يبدع ولا يتفوق في واحد المجال، سواء كان فني ادبي او علمي. ويمكن لنا نقسموا التفوق لاربعه ديال الفئات اساسيه. كاين التفوق الاكاديمي او التحصيلي، هو اللي كيعرفوه المتعارف عليه. كاين التفوق الفني، التفوق الابداعي، والتفوق الاجتماعي والنفسي. وبالنسبه للشاب المتفوق، هو واحد الشاب اللي عرف كيفاش يوظف الذكاء ديالو باش يوصل للاهداف ديالو، وغالبا ما تلقاو عنده واحد الحس ابداعي وكيفكر بواحد الطريقه اللي هي مبتكره وجديده، وغالبا ما تلقاو عنده حس القياده. نعم. سي محمد. بالنسبة لي جديده، وغالبا ما تلقاو عنده حس القياده. نعم. سي محمد. بالنسبة لي الدراسة، وما يبقاش عنده التفكير ديال التفوق فقط في الميدان الأكاديمي أو الجامعي. والإنسان المتفوق هو واحد الإنسان اللي يخلق فرصة لراسه ولا عالم ديالو فين يتفوق. أما بالنسبة للقسم الثاني من السؤال، الشاب المتفوق هو واحد الشاب. وصفات الشاب المتفوق. صفات الشاب المتفوق هو واحد الشاب اللي كتلقاه ديما حياته متفوق، يعني في جميع المجالات فين ما جيتيه كتلقاه كيخدم بجد وكيدير كاع اللي عليه باش انه يحقق داك التفوق. نعم. ضياء. باختصار، المعنى ديال التفوق هو النجاح والتميز في المسار المختار وتحقيق الاهداف اللي الواحد كيحط لنفسه. بالنسبه للصفات ديال الشاب المتفوق، هو شاب ناجح سواء في دراسته ولا بحال اللي قالوا زملاء ديالي في المجال اللي هو مرتاح فيه ولا المجالات الاخرى. وهو اصلا وهو كذلك شخص متحلي باخلاق، عنده اخلاق انسانيه بحال التواضع، التشارك. هذا هو المعنى. نعم. أستاذة الكريمة، لاحظتي التدخلات ديال الشباب كلها تكاد تجمع على أن التفوق ما كيعنيش هو تفوق في الدراسة فقط،
هذه المسألة الأولى. زائد أن الشاب المتفوق لا يعني فيه يعني مجموعة من المهارات ومجموعة من الكفايات يكتسبها، منها القيادة، منها الابتكار، منها الإبداع. شنو يمكن تضيفي أستاذ؟ أنا أولا كنتمن على الأجوبة ديال الشباب ديالنا، لأنه فعلا إلى شفنا التفسير ديال كلمة تفوق في المعجم، هو إنسان تفوق، إنسان اللي تميز على أقرانه بإنجاز ما. نعم. هذا الإنجاز فعلا يقدر يكون في مجال الدراسة، في المادة الدراسية العلمية اللي هو متخصص فيها، ويقدر يكون كذلك في أنشطة موازية اللي تقدر تكون عندها علاقة وطيدة بهذه المادة العلمية، أو لا ما عندها حتى شي علاقة، ولكن الرابط بيناتهم أنه هي ذات وقع، ذات نفع، كتضيف واحد القيمة مضافة، لا بالنسبة للطالب نفسه ولا بالنسبة للمحيط ديالو القريب ولا البعيد. إلا بغيت الرأي ديالي الخاص، فأنا كنشوف أن التفوق أكثر من تفوق على أشخاص، هو تفوق على حواجز داخلية نفسية وحواجز خارجية. وربما غادي نفصلوا في الحلقه في هذه النقطه هذه اللي كتجعل الطالب المتفوق كما شاروا ليه الشباب ديالنا هو انسان اللي عنده واحد المجموعه ديال المميزات، منها انه انسان يعمل جادا، عمل جاد ودؤوب من اجل الوصول الى اهداف سبق وسطرها لنفسه. هو انسان اللي عنده واحد المجموعه ديال المميزات، منها انه انسان يعمل جادا، عمل جاد ودؤوب من اجل الوصول الى اهداف سبق وسطرها لنفسه. لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. هو شخص من المميزات ديالو كذلك هو عنده واحد النوع من الحس ديال الابتكار وديال التجديد وديال الابداع. وهو كذلك شخص، مسألة اللي نبغي نسطر عليها بزاف، هو شخص اللي عنده واحد الفضول علمي ومعرفي كبير، ودائما هو في بحث عن الجديد وتعلم مهارات جديدة وزيادة في المعلومات ديالو. نعم أستاذة الكريمة، هنا ملي كنتكلموا على مجموعة من المواصفات اللي تكلمتوا عليها، هذا تيحيلنا للحديث على بعض المفاتيح إلا بغينا نقولوا ديال هذا التفوق والنجاح. فشنا هي هذه المفاتيح اللي تمكن منها الشاب يمكن يسلك مباشرة التفوق؟ ثم هنا أستاذة نتساءل مع الشباب عن دور المواكبة، سواء مواكبة جامعية أو مواكبة مجتمعية، لتمكين هؤلاء الشباب من هذه المفاتيح. تفضلي، عندك شيء؟ بالنسبه للمفاتيح هي كاينه كثيره ومتعدده، يمكن لي نختاريت 4 اساسيه منها. اول مفتاح هو الاخلاق. ثاني حاجه هو الاجتهاد والانضباط. النقطة الثالثة هي معرفة نقاط الضعف والعمل عليها، ومعرفة نقاط القوة وإبرازها واستخدامها للوصول للأهداف ديال هذاك الشخص. بالنسبة للنقطة الرابعة هي بلورة مشروع شخصي، يعني كل شخص خصو يكون عارف عنده واحد الهدف معين وعارف شنو فين باغي يوصل، وعنده واحد الخطوات مدروسة باش يوصل لهذاك الهدف اللي هو باغي يوصل له. بالنسبة للشق الثاني من السؤال اللي هو فيه دور الجامعة والمجتمع،
نعم في المواكبة والتمكين من تلك المفاتيح. نعم. بالنسبة للشق الثاني من السؤال بغيت نلخصو في جوج محاور أساسية. أولها هي التوجيه والاحتضان، يعني أن هذوك الجامعات والمؤسسات الجامعية خصها تعطي لهذوك الشباب أفكار ونصائح وتوجيهات. نعم. النقطة الثانية هي خلق مراكز للتطوير والتدريب. نعم. يعني أن لا يكفي أننا نعطيو لهذوك الشباب أفكار وتوجيهات ونصائح، بل أننا خصنا نخلقوا لهم واحد المسارات، واحد المؤسسات اللي تكون ربما رسمية، باش أنها تساعدهم على أنهم يجسدوا الأفكار ديالهم ويطبقوها على أرض الواقع. نعم. ولما لا مثلا يقدروا أترافيغ هاد المؤسسات أنهم يخلقوا مثلا مقاولات ولا يخلقوا شراكات مع شركات أجنبية ودولية عن طريق هذه المراكز. نعم. سي محمد. بالنسبة لي مفاتيح التفوق لا يكفي أننا نعطيو لهذوك الشباب أفكار وتوجيهات ونصائح، بل أننا خصنا نخلقوا لهم واحد المسارات من أجل الوصول إلى التفوق. ثاني نقطة التنظيم الجيد للوقت، والنقطة المهمة والأهم هي العمل الجاد من أجل تحقيق التفوق، وذلك عن طريق استعمال المهارات الفردية خصوصا في المجال الدراسي وفي المجالات الأخرى. أما بالنسبة للجزء الثاني من السؤال والذي يتمحور حول دور الجامعة والمجتمع في الوصول إلى التفوق أو مساعدة الشباب في تحقيق التفوق، فجامعة سيدي محمد بن عبد الله قامت بتوفير عدة فضاءات خصوصا من خلال مدارسها وكلياتها. فكلية الطب والصيدلة بفاس والتي ندرس فيها توفر لنا مكتبة دي سونتر دو سيمولاسيون، مراكز المحاكاة والتي تمكننا من محاكاة التجارب السريرية إلى آخره. نعم. يعني قبل ما يتوجه طالب الطب للمستشفى العملي بشكل مباشر ويتعامل مع المرضى بشكل مباشر، كيتعامل معهم بشكل على عبارة عن محاكاة. نعم. كما نجد في الجامعة يعني فضاءات مشتركة بين جميع طلبة الجامعة كمركز الابتكار والذي ينظم عدة مسابقات. كما نجد قاعات للرياضة، يعني الجامعة كاملة كتوفره، وهادشي كامل كيتداخل من أجل أنهم يكونوا واحد الطالب متفوق ومتميز في المجال الدراسي ديالو وحتى في بعض المجالات الأخرى. أما الدور الثاني اللي هو دور المجتمع والمصاحبة المجتمعية، فأنا كنلقى بأن العائلة كتلعب واحد الدور كبير في هذه المصاحبة. يعني أن العائلة كتحفز الطالب من الصغر ديالو وكتعاونه باش أنه يقدر يحقق واحد المستوى ويوصل لواحد المرتبة جد جيدة. نعم. إذا هنا بغينا نقولوا أن هذه المفاتيح ديال التفوق ولا المفاتيح ديال النجاح جزء منها مرتبط بالطالب ولا بالشاب نفسه، والجزء الآخر مرتبط بالمجتمع ومرتبط بالجامعة كما ذكرتي. ضياء، شنو الإضافة اللي يمكن تضيفها؟ بالنسبة لمفاتيح النجاح اللي نقدر نضيف واللي بغيت نركز عليه هو كيفية تسيير الوقت وتسيير الضغط. حيت الطالب عادة كيكون عليه واحد الضغط كبير، خاصو يقرا، خاصو عنده بزاف ديال المسؤوليات، دونك خاصو ضروري الا بغى يتميز خاصو يعرف كيفاش داك الوقت ديالو فوالا. والنقطة الثانية من بين مفاتيح النجاح هو الفضول علمي وفضول إيجابي. بمعنى داك الطالب المتميز عادة ما كيكونش عنده ميول، كيحاول يدرس كل شيء ويقرا كل شيء. فوالا. والنقطة الثالثة اللي كنظن بلي هي من بين مفاتيح النجاح هو داك التميز والرغبة في إحداث ان امباكت بوزيتيف، بمعنى الآثار الإيجابية حوله. بالنسبة للشطر الثاني ديال السؤال اللي هو المواكبة. نعم. مواكبة دور المجتمع ودور الجامعة. بالنسبة لدور الجامعة كنظن باللي الجامعة ديالنا والكلية ديالنا كتلعب واحد الدور إيجابي جدا. الزملاء ديالي قالوها، كاينين ورشات، كاينين مجموعة من المؤتمرات بعض المرات كتكون دولية اللي كيتم تنظيمها. انا شحال من مره كنت كنلقى راسي كنجي للكليه باش ندخل لونفيتياتر، كنصدق في لاصال دو كونفيرونس، كنكتشف واحد العالم اخر، كنستافد، كنتلاقى اشخاص جدد. النقطه الثانيه اللي يمكن لي نركز عليها في الدور الجامعه هو مجموعه من الفرص. كل عام كيتم تنظيم واحد المباراه
ديال المشروع الاكثر ابتكارا ولا المشاريع ذات طابع اجتماعي. نعم. وهذه فرصه لاكتشاف العالم ديال رياده الاعمال والانتربرونيا اون جينيرال اللي حنا كطلبه ما كنكتشفوش بزاف، ولكن الجامعه ديالنا ركزات على هذا الشيء. وكاين حتى واحد البروغرام اللي هو لو ستاتيو ناسيونال دو ليتودون انتربرونور اللي كيحاول بحال يخلي الطلبه يتميزوا ويخلقوا هما فرص العمل ديالهم. نعم. الوغ كاين واحد الجانب الثالث اللي هو تمثيل الجامعه في ندوات دوليه. يمكن لي نعطي المثال بلاسبيك اللي هي لا سيمولاسيون دو بارلمان اوروبيان. كانت مشات واحد لا ديليغاسيون ديال لي ستودون من الجامعه لكندا باش يمثلوا في هذه المحاكاه. نعم. وكانت فرصه جميله حيت الجامعه كانت هي اللي دارت لهم لو فينانسمون لو سبونسورين، التمويل فوالا. وهذا شيء جميل جدا. نعم. أستاذة الكريمة، من خلال يعني الأفكار اللي ذكروا الشباب، أثار الانتباه ديالي هو نوع من الثقة، يعني كأداة من أدوات تمكين الشباب من مفاتيح التفوق والنجاح. هو أن الجامعة والكلية كتمنح تلك الثقة في الطالب، يعني كتعطيه هذه الثقه، سواء ثقه في النفس او الجامعه نفسها تثق في الطالب وتخليه انه يعني يجرب مجموعه من الافكار، ويجرب ويمر من مجموعه من التجارب باش يوصل لهذا التفوق والنجاح. شنو يمكن تضيفي في هذه المساله هذه استاذ؟ هو كلامك صحيح استاذ سعيد، لانه من المفاتيح اللي كنعتبرها انايا اساسيه ورئيسيه ديال وضع الطالب على مسار النجاح والتفوق هي العامل التحفيزي والنجاح. هو أن الجامعة والكلية كتمنح تلك الثقة في الطالب. شو ما كنقصد بيش موتيفاسيون اكسترانسيك اولا الخارجيه والتحفيز الخارجي اللي هو موجود، ضروري يكون موجود، ولكن ما خصوش يطغى على الطالب، اللي هو مرتبط بان الهم ديالي والهاجس ديالي انني ننجح في الماده، نحصل على واحد النقطه، ناخذ الشهاده ديالي، ننجح في الامتحان. هذا خصو يكون، ولكن ما خصوش يطغى عليا. انا اليوم الا بغيت طلاب متفوقين والنماذج قدامنا، خصني نخدم على لا موتيفاسيون انترانسيك، نخدم على التحفيز الداخلي. التحفيز الداخلي عنده واحد المجموعه ديال المحددات، الا سمحتي لي باش نفصل هذه المحددات هذه. اولها خصني نوعي هذا الطالب قيمه ما يتعلمه، ما اطلب منه، يعني لا فالور، لا كونسيبسيون دو لا فالور. ثاني محدد هو خص هذا الطالب يكون واعي، مؤمن، مقتنع بقدراته على الانجاز، لو سنتيمون دو كومبيتونس، يعني الاحساس انه قادر ينجز ما اطلب منه. والنقطة الثالثة والمحدد الثالث لا كونترولابيليتي، أن الإيمان ديال الطالب ونزرع في الإيمان ديالو أنه قادر على أن ينجز وأن يتميز في هذا الإنجاز هذا. إلا توفرت لي هذه المحددات بثلاثة كتعطينا نتيجة مباشرة اللي هي الانخراط ديالو في العملية التعليمية. هذه هي المسألة الأولى. ثانيا كتعطيني المثابرة، يعني لونغاجمون، لا بيرسيفيرونس. ملي كيتوفروا لي جوج ديال العوامل، النتيجه المباشره والطبيعيه هي ماذا؟ هي لا بيرفورمانس اكاديميك، هي التميز والنجاح. دونك انا غادي تلقاني ربما في خلال الحلقه غادي نكرر نفسي من ناحيه التحفيز، لان كنشوف انا هو العامل الرئيسي والاساس، واللي الدور ديالنا حنا كمؤطرين كعاملين في هذا الميدان هذا ان نشجعوا ان هذا البعد التحفيزي نخليوه دائما يكون في مستويات عاليه. نعم، شكرا استاذه. الى سمحتي مازال يعني نناقشوا باقي المحاور الاخرى متعلقه بهذا الموضوع، وخصوصا نتقاسموا مع الشباب التجارب ديالهم في التفوق وفي النجاح. لكن إلا سمحتوا نتابعوا مع المشاهدين الكرام آراء أخرى في هذا الموضوع. نتابع ثم نعود. التفوق هو تحقيق هدف اللي عالي بزاف، ماشي كلشي كيقد يوصل ليه. والصفه ديال الشباب المتفوقين هما الشباب اللي كيقدروا يوصلوا لهذا الهدف وفي نفس الوقت يحافظوا على المرتبه ديالهم. التفوق بالنسبه ليا هو الوصول لمراحل متقدمه في التحصيل والتعلم والنجاح في ضبط المعلومات والبحث عنها. وصفات الشاب المتفوق هي انه يكون طموح، مجتهد، منظم وشغوف بمجال العمل ديالو. مفهوم التفوق كل واحد كيفاش كيشرحه، ولكن غالبا ما كنربطوه بالنجاح. النجاح ديال داكشي اللي خدام فيه او اللي كتقرا فيه. فمثلا عند الطبيب الجراح مفهوم التفوق عنده هو عدد العمليات اللي كينجح فيها. والشاب المتفوق دائما اخرى في هذا الموضوع. نتابع ثم نعود. التفوق هو بشكل عام وعلى سبيل المثال جامعات
الطب والصيدله بفاس. كتوفر لنا التأطير الاكاديمي والدراسي اللي كنحتاجوه باش نكونوا ناجحين ومتفوقين في المسار المهني ديالنا، وفي نفس الوقت كتوفر لنا انشطه اخرى خارج النطاق الدراسي بحال الخطابه ولا المسرح اللي كتخلينا نكونوا ناس متميزين على المستوى الاجتماعي والتواصلي مع الناس الاخرين. الجامعة هو واحد الفضاء مناسب لتأهيل الشباب، حيث كيعتمد على التكوين الأكاديمي والعلمي اللي كيخلي الشباب ينميو الاستقلالية الذاتية ديالهم، وبالتالي كيقدروا يخرجوا لسوق الشغل. الشباب المتفوقين هما شباب اللي مما لا شك فيه يعني كيوفروا مجموعه المنافع للمجتمعات نتاعهم وكيخدموا المجتمعات نتاعهم بجميع القدرات ديالهم. الإسلام رفع من شأن العلماء وعطاهم مكانة رفيعة، بحيث أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال أن العلماء هم ورثة الأنبياء. جاءت الشريعة الإسلامية باش تبني لنا واحد المجتمع متكامل، وباش نبنيو هذا المجتمع المتكامل من الضرورة يكون الشاب. ومن الحوايج اللي غادي يتسول عليهم الانسان يوم القيامه هو الشباب ديالو فيما افناه. واذا هذه المرحله كتعتبر اساس بناء الانسان. شكرا للجميع، شكرا لكل من شارك معنا وعبر على الراي ديالو في هذا الموضوع. اذا الشباب نرجعوا للموضوع ديالنا ونتابعوا باقي المحاور ونتقاسموا معكم التجارب ديالكم، لكن قبل نشوف الا عندكم شي اضافه او تعليق لما ورد من اراء، ونبدا معك شيماء. نعم، كإضافة للي قالوه الشباب بغيت نقول أن الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان بصفة عامة وكلفه بمهام. نعم. والشباب هم أولى صنف من هاد الناس المكلفين، لأن كيف ما بغينا ولا كرهنا كيبقى الشباب هو الركيزة الأساسية للمجتمع وعماد أي أمة ومستقبلها. وهنا كنستحضر الآية الكريمة اللي كتقول ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وهذا كيعني على أن الله سبحانه وتعالى طلب من الإنسان على أنه يبلغ درجة الكمال البشري الذي يستطيعه. نعم. سي محمد. بالإضافة للشباب داكشي اللي قالوه، الجامعة كتلعب واحد الدور كبير في تحفيز الشباب وفاش أنها تخليهم أنهم يبحثوا على واحد الطريق مزيانة باش يوصلوا لداكشي اللي باغيين له. نعم. يعني أنها كنلقاو بعض المرات الجامعة ديما كتصيفط لنا دعوات باش اننا نحضروا عده محاضرات في عده مجالات، يعني كتفتح لك الطريق باش انك تفكر وتبدا تفكر حتى في مجالات اخرى من غير داكشي انت اللي كديرو. دائما كتعطيك ادوات باش تمتلك المفاتيح ديال النجاح. نعم، وكتعطيك تنوع ايضا. نعم. ضياء. من خلال الأجوبة ديال الشباب استحضرت واحد الحديث ديال الرسول صلى الله عليه وسلم اللي المضمون ديالو هو أحب الناس لله أنفعهم للناس. بمعنى هذه الفكرة ديال المنفعة ديال المجتمع وإحداث واحد التغيير إيجابي مهمة جدا. والطالب اللي كيكون تبارك الله عليه متفوق كيكون عادة كيفكر عنده هاد الرؤية المجتمعية وكيحاول يعاون المجتمع ديالو بطريقة أو بأخرى. هنا إلا سمحتي ضياء، واش يمكن توضحي لنا عناية الشباب أو عناية الشريعة الإسلامية بالشباب المتفوق باعتباره يقدم خدمة كما ذكرتي، يقدم خدمة للمجتمع؟ احنا كمسلمين خاصنا ضروري نعرفوا كيفاش نسيروا الوقت ديالنا ونعطيو واحد نعاونوا المجتمع ديالنا. وإلا وصلنا للتميز والتألق والتفوق فاحنا ماشيين في طريق ديال السنة، بمعنى كنديروا شي حاجه اللي جميله جدا والديانه ديالنا كتشجعنا باش نوصلوا ليها. نعم. هنا الا سمحتوا نرجعوا للجانب العملي، وهنا نبغيكم تقاسموا مع شباب اخرين التجارب ديالكم في المسار الدراسي ولا المسار المهني، كيفاش حققتوا هذه التجربه ديالكم في النجاح وفي التفوق. نبدا معك شيماء. أنا التجربة ديالي الأكاديمية بدأت من الابتدائي. نعم. حيث أنني كنت كنشارك في مجموعة من الأنشطة الموازية للدراسة، كنت كندير الرسم، المسرح، الرياضة وبعض الأعمال اليدوية. من بعد البكالوريا في السنوات الجامعية انخرطت في واحد النادي طلابي اللي كنت من خلاله كندير العمل الجمعوي بما فيه المشاركة في القوافل الطبية وفي الحملات التحسيسية. من بعد تحت لي فرصة المشاركة في واحد المسابقة وطنية للمحاكاة الطبية، واللي تعلمت من خلالها مجموعة من المهارات كعمل الفريق والتواصل وروح القيادة.
من بعد عاوتاني جاتني فرصه المشاركه في واحد المسابقه خاصه بالحالات السريريه، واللي كنت مشيت فيها للسنغال رفقه طلبه اخرين على حساب الكليه. الكليه اللي كانت المواكبه. طبعا. من بعد جات فتره التحضير للاطروحه ديالي اللي كنت تعرفت فيها على الاستاذه ايمان الطغرائي، اللي كانت ساندتني واللي كانت عاونتني بزاف في اختيار السوجي ديال لاطيس ديالي، باش اننا درنا واحد العمل اللي كان لقى استحسان ديال اللجنه ديال المناقشه. انا حاليا دابا في طور التخصص في طب الاطفال، ويمكن نقول بان الاهم بالنسبه للشطر ديال المعيقات اللي يمكن واجهتها، العائق الاساسي اللي يمكن واجهته هو كان عائق ديال الوقت، بما ان مجموعه ديال اغلبيه الانشطه كانت منظمه في فتره قريبه من الفتره ديال الامتحانات، واللي قدرت انني نتغلب عليه الحمد لله بشويه ديال التنظيم ديال الوقت وبترتيب الاولويات. نعم. سي محمد، التجربه ديالك؟ بالنسبه للتجربه ديالي في المسار الاكاديمي تحدثت على مرحله ما بعد البكالوريا. يعني بعد ما خديت البكالوريا قمت بالولوج في اول عام ديالي بعد البكالوريا الاقسام التحضيريه للمدارس العليا للمهندسين. نعم. حتى في المره الاولى ما كنتش نجحت في المباراه الولوج لكليه الطب. نعم. ومن بعدها قررت انني نكمل في المسار ديالي، انني كنت باغي ندير كليه الطب، وجدت لها من العام الثاني، يعني مرة ما نجحت في الكونكور، وحاليا دابا كملت السنه الثالثه في الطب. بالنسبه للمعيقات، كان عندي معيق كبير اللي هو المسؤوليات تزادوا من بعد البكالوريا، والوقت ما كانش الوقت كان مزير بزاف، وبالتالي بقيت ندير واحد دي بروغرام ديال الوقت وكنرتب الاولويات باش نعرف شنو اللي نديرها في الاول وشنو نديرها في الوسط وشنو نديرها من بعد. نعم. ضياء، كنتي كتبسمي ملي كيتكلم السي محمد، ربما عندك تعليق على الكلام ديالو. هو صراحه اللي عجبني هو داك السرور والاصرار، حيت كانت عنده واحد الرغبه باش يدير الطب، وتبارك الله عليه وصل ليها. وكنعرف شويه مهدي، ومن وصل للمباراه ديال الطب وجابها في اول لو بروميير سيمستر كان جاب كلشي غاتراباج. واخا هكاك قدر يقرا زعما يستدرك الموقف، وعاوتاني نجح في العام الاول ديالو، وكان ممثل الطلبه، وجا في واحد الوقت اللي ما كانش سهل، جا في لا بيريود ديال كوفيد اللي حتى هي ما كانش سهله، باش دوز السنه الثانيه اللي هي من اصعب السنوات ديال الطب دوزها في الحاله ديال الكوفيد. فريمون تبارك الله عليه. نعم. بالنسبه لك المسار ديالك الاكاديمي؟ بالنسبه للمسار ديالي، انا كي كتعرفوا طالبه في السنه السادسه بكليه الطب وصيدله بفاس، وخلال المشوار ديالي تحت لي مجموعه من الفرص بفضل الكليه ديالنا اللي كتعطينا واحد الفضاء ايجابي جدا للتفوق والتبلور. كان عندي مجموعه من التجارب في تنظيم ندوات، في تنظيم دي كارافان ميديكال، نعم، ندوات تحسيسيه لا بوبولاسيون جينيرال، تنظيم دي زيفينمون للطلبه. انا بصفتي كذلك ممثله الطلبه ديال السنه السادسه. وكاين واحد التجربه اللي بغيت نشارك معكم، هي ديال لا سيتي دينوفاسيون، حيت في 2017 كنت فزت باول رتبه في المسابقه ديال لو كونكور دي بروجي لي بلوز انوفون، وكانت هذه اول تجربه ديالي في رياده الاعمال، واستفدت منها بزاف. ربما العراقيل اللي كانوا عندي كانوا بغيت نشارك هذه التجربه ديال رياده الاعمال. كانت تجربه صراحه صعبه، اولا لتراكم المسؤوليات والضغط والتعلم مهنه جديده نوعا ما اللي هي رياده الاعمال اللي ماشي سهله، ولو فينانسمون حيت بزاف في هذا المشكل ديال الفينانسمون، ولكن قدرت نتجاوز هذه العراقيل حيت كانت عندي قناعه بان المشروع ديالي حد الان مازال هذه القناعه بان المشروع ديالي يقد يعاون المجتمع. وبذلك حاولت نربي واحد الكفاءات جديده باش نقد نواجه التحديات ديالي، وبديت كنقلب على الفينانسمون في مجالات اخرى. ما بقيتش غير في الجامعه، بديت كنشوف في لي زانكوباتور، كنقلب وكنحاول نبيتشي مون بروجي باش ناخذ لو فينانسمون.
نعم، شكرا لكم. هذه تبارك الله نماذج مشرفة ونفتخر بها إن شاء الله تعالى. مزيد من التوفيق. أستاذتي الكريمة، في ختام الحلقة كيف يمكن أن تكون للجامعة دور في تعزيز مهارات التخطيط للمستقبل عند الطلاب؟ شكرا على السؤال، لأن كنعتبر أن الجامعة ودورها دور رئيس ومحوري في هذه المسألة هذه. هي متدخل في العملية التعليمية الجامعية بامتياز، وهي اللي عندها ملقى على عاتقها أن تكون لنا اليوم ماشي فقط أولا تخرجنا أولا المنتوج ديالها ما يكونش عبارة فقط عن حاملي شهادات. حنا اللي ما بغيناش حاملي شهادات، لأنه ربما هذيك الشهادة غدا غادي تكون عبء على داك الطالب أو عبء حتى على المجتمع ديالو في غياب واحد الفرص اللي مواتية ليه. حنا بغينا الجامعة ديالنا تنتج لنا واحد المنتج جودة عالية، بمعنى حامل شهادة نعم، ولكن عنده واحد المهارات زيادة عليه بما فيها مهارات التخطيط، مهارات أخرى اللي كيتسمى تحت التسمية الكبيرة ديال لي سوفت سكيلز أو المهارات الناعمة. خص ضروري الجامعة اليوم توفر الفضاءات وتوفر المناسبات والفرص لهذا الطلبة. إلا ما قدرتش تدخلها في إطار من المنهج العلمي، على الأقل يكون هناك أنشطة موازية اللي تكون كتنظم بشكل دوري وبشكل منتظم. كتستحضرني هنا واحد التجربة ديالنا، لأنه من بين هذه المهارات اللي ضروريه الان نعطوها للشباب ديالنا باش يكونوا قادرين انهم منتجين في المستقبل، يكونوا الناس عندهم واحد الوقت، عندهم واحد الامباكت بوزيتيف كما قلت قبيله ضياء. هو الفرصه اللي تحت لنا احنا على مستوى كليه الطب، هو انه دخلنا واحد الماده اللي شويه غريبه نوعا ما دخلها في دراسات طلبه الطب، وهي الفكر التصميمي او الديزاين ثينكين اللي استفدوا منه مجموعه ديال الطلبه ديال الطب. حنا دخلناها في المنهج الرسمي ديال هاد الطلبه، وكل الطلبه ديال كليه الطب تيدوزوا هذه الماده هذه، لان واعيين تمام الوعي انه المنهج اللي مبني فقط على الماده العلميه ماشي ولا يعطينا داك المنتوج اللي كنقلبوا عليه. خاصنا ضروري نوصلوا لواحد المنتج كما قلت لك اللي طالب حامل شهاده عنده مهارات وكفاءات كتخول ليه انه غدا عنده القابليه للتشغيل لومبلويابيليتي، عنده القابليه للمنافسه لا كومبيتيتيفيتي، عنده القابليه للانتاج في البلد ديالو لا برودكتيفيتي، يكون عنده واحد الامباكت في المجتمع ديالو على نفسه وعلى المجتمع ديالو. نعم، شكرا استاذتي كريمه، شكرا لكم جميعا على تاثير هذه الحلقه. مشاهدينا الافاضل، في ختام هذه الحلقه انقل اليكم تحيات الطاقم التقني المرافق، واضرب لكم موعدا في الحلقه المقبله بحول الله. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.